اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الشكر على ما أعطيت، ولك الحمد على ما قضيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعله الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا غير مفتونين. ونسألك حبك وحب من يحبك، وحب عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم برحمتك ارحمنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعتق رقابنا من النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا، وتوبة قبل الموت، وراحة عند الموت، والعفو عند الحساب. نسألك الجنة ونعيمها، ونعوذ بك من النار يا رب العالمين.
العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نجهل أو يجهل علينا أو نظلم أو نظلم. اللهم إنا نسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في دار المقامة. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا يوم القيامة. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا يوم القيامة. واجعل القرآن شفيعا لنا يا رب العالمين. واجعل القرآن شفيعا لنا يا رب العالمين. واجعل القرآن شفيعا لنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا في كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي أبصارنا نورا وفي أسماعنا نورا وعن أيماننا نورا وعن يسارنا نورا وفوقنا نورا ومن تحتنا نورا وأمامنا نورا وخلفنا نورا واجعل لنا نورا يا حي يا قيوم
برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين واخذل من خذل الدين دمرهم يا رب العالمين. اللهم ارحم المسلمين في كل مكان، اللهم ارحم الإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أنقذ المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين المعتلين يا رب العالمين. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم يا رب العالمين. اللهم ارحم المسلمين في فلسطين، اللهم ارحم المسلمين في سوريا، اللهم إنهم مظلومون فانصرهم يا رب العالمين. اللهم ارحم المسلمين في برما، اللهم ارحم المسلمين في برما يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أجود الأجودين يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. نحن الضعفاء والفقراء، أنت القوي وأنت العزيز، أنت الملك وأنت الجبار، أنت المتكبر، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارحم المسلمين في بلادنا، اللهم ارحم المسلمين في الهند يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم المسلمين في بلادنا، اللهم آمن أوطاننا، اللهم آمن أوطاننا. اللهم أصلح أحوال المسلمين في الهند، اللهم أصلح أحوال المسلمين في الهند يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين، اللهم أصلح نساء المؤمنين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين. اللهم لك الحمد، أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، لك الملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق وقولك الحق ولقاؤك حق، والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وبك خاصمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا. فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين
رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، نسألك أن ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم إنا نعوذ بك من عمل يخزينا، ونعوذ بك من صاحب يؤذينا، ونعوذ بك من أمل يلهينا، ونعوذ بك من فقر ينسينا، ونعوذ بك من غنى يطغينا. اللهم إنا نسألك صحة في إيمان، اللهم إنا نسألك صحة في الإيمان، ونجاحا يتبعه فلاح، ونجاحا يتبعه فلاح، ورحمة منك، وعافية ومغفرة منك، ورضوانا منك. اللهم لك الشكر على كل شيء، ولك الحمد على كل حال، ولك الحمد على كل حال، ولك الحمد ولك الشكر يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وأنت خير الراحمين. يا الله يا رحمن يا منان يا رحيم يا رحمن، يا حي يا قيوم، يا ملك يا قدوس، يا سلام يا مؤمن يا مهيمن، يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا خالق يا باري، يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، واحفظنا بالإسلام راقدين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال، ونعوذ بك من غلبة الدين وغلبة الرجال. اللهم اغفر لموتى المسلمين وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأصدقائنا وأساتذتنا وجميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم والدينا، اللهم ارحم والدينا يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين والمسلمات يا أرحم الراحمين يا رحيم يا كريم يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا خالق السماوات والأرض. أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم نغفر قبور والدينا، اللهم نغفر قبور والدينا وقهم من عذاب القبر ومن عذاب النار، وقهم من عذاب القبر ومن عذاب النار يا رب العالمين. يا شافي واشف مرضانا ومرضى المسلمين، يا شافي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نحن الضعفاء وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم ارفع عنا البلاء
يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. أنت على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا بيوم الحساب، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وصلاتنا وزكاتنا وقيامنا وفي جميع الأعمال. تقبل منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس، اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم تقبل دعاءنا وصلاتنا، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء، ربنا وتقبل دعاء، ربنا وتقبل دعاء يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلى الله على خير خلقه نبينا وقدوتنا وإمامنا وسيد المرسلين وخاتم النبيين وإمام الأنبياء. اللهم صل وسلم على نبينا محمد بن عبد الله، اللهم صل وسلم على نبينا إمام الأنبياء، وسلم على نبينا محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله